السلام عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في يوم جديد وفيديو جديد. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. النهاردة ان شاء الله هنعمل الفطير بطريقة تانية. احنا كنا عملناه فيديو قبل كده بطريقتين، هنعمله النهاردة بالطريقة دي. بصوا بقى يا جماعة، يعني الفطير بتاعي بقى ده ولا كلمة، يعني بجد بجد. شوفوا التوريقات، شوفوا كمية التوريقات اللي فيه قد ايه. وطري طري جدا، وبرضو الوش بتاعه فيه شوية قرمشة. يعني الفطير ده كامل كده من كل حاجة، الطعم، ال يعني الملمس، كل حاجة فيه. يعني بتتكلم عن وحدة يا جماعة. ده مش فطير والله، ده زبدة بجد بجد، حاجة كده في منتهى الجمال. انا ان شاء الله بعد الفيديو ده هتبقي استاذة فيه. وبجد بجد اللي هياكله من ايدك مش هيقدر ياكله من اي حتة تانية ان شاء الله. زي ما انتم شايفين، طبعا احنا عارفين ان الفطير بيبقى يعني عجينته معروفة والمادة الدهنية معروفة. بس التوريات اللي فيه النهاردة يعني بجد بجد حاجة كده ولا اروع. ولا تخين بقى ولا مكتل ولا كل الحاجات دي. طبعا انا ما اقدرش اعمل فطير سادة وما اعملش الفطير بالقشطة، طبعا يعني ده بالنسبة لي عشق. فلازم اعمله. عملته النهارده كده. شوفوا برضو كمية التورقات اللي في الفطيرة عاملة ازاي، رغم انها طبقتين اتنين. ده كده مش ما يستاهلش والله يا جماعة غير بقكم. بجد بجد حلو وطعمه في منتهى الجمال، ولا فطاطري بقى ولا كل الكلام ده. انتي ان شاء الله اللي هياكله من ايدك ما عادش هياكله في اي حتة تانية. تعالوا بقى نشوف المقادير بتاعتنا. انا هعمل النهارده كيلو واحد من الدقيق. احط عليه معلقة ونص كبيرة من السكر، وهحط عليه رشة ملح، وكل اللي احنا محتاجينه شوية مية، وهنعجن بالتدريج لما تدينا القوام اللي احنا عايزينه او الملمس اللي انا هوريه. هرش طبعا نص معلقة الملح كده علشان ما تكونش في حتة وحتة لا. لو وصلت بقى معانا في الفيديو لحد كده متنسيش بقى تعملي لايك واشتراك في القناة. وتفعلي زر الجرس على كلمة الكل عشان يوصلك مني إشعار بكل حاجة أنا بنزلها. طبعا أنا برحب بحبايب قلبي اللي منوريني جداد على القناة، طبعا وجودكم على راسي من فوق. وأنا فرحانة طبعا وفخورة بيكم، ويا رب كده نبقى في الزيادة كمان وكمان. تعالوا بقى نعجن ال- الفطير بتاعنا كده. حلو بقى وبسيط بإيديك بقى لو عندك عجانة. طبعا أنا بحب أعمل معاكم كل حاجة بإيدي، علشان اللي مش متوفر عنده عجان ما يستصعبش يا جماعة أي حاجة، وكل حاجة نقدر نعملها في البيت ولا أي حاجة في الحياة. يعني الست الشاطرة ما يقفش عليها أي حاجة خالص، وتقدر تعمل كل حاجة حلوة بإيديها. هنبدأ بقى ان احنا نعجن الفطير ده كويس جدا. عايزة تاخدي فطير يبقى هتعجني كويس جدا. ما تهبطيش بقى ولا كل الكلام ده، عجني وسيبي شوية يرتاح وارجعي عجني. ليه بقى يا مروة؟ هي دي ما فيش فيها خميرة، او المعجنات دي ما فيش فيها خميرة زي ما انت بتقولنا في الفيديوهات اللي قبل كده. لا، انت لما تسيبيها دقيقة واحدة او دقيقتين وترجعي تعجني تاني، لما تيجي تشدي الفطيرة معاكي هتشد معاكي وهتمط وهتديكي رقات وطبقات اكتر. انما هي لو مش معجونة كويس ومش مرتاحة كويس، هتيجي تشديها طبعا هتتقطع معاكي. فالفكرة ان هو لازم يتعجن كده، ولازم ايد بتشد وايد بتعجن، علشان برضو لما تيجي تشد الفطيرة معاكي وعايزة تعملي رقات او طبقات اكتر تتظبط معاكي. فهو كل حاجة يعني وليها حاجة. شوفوا بقى ملمس العجينة عامل ازاي، ناعمة وطرية ومفيش فيها تشققات ولا تكتلات ولا كل الكلام اللي احنا بنشوفه ده. ناعمة خالص، وده معجونة على ايدي والله يا جماعة. يعني انا بختصر بس عليكم الفيديو علشان ما اطولش، عشان حبيبة قلبي اللي بتحب الفيديو يكون المدة بتاعته ما تكونش طويلة أوي. فانا حبيت اختصر مدة العجن دي، وهبدأ اعمل معاكم بايه كل حاجة ان شاء الله براحتنا ومع بعض. هبدأ بقى العجينة بعد ما ارتاحت من 3 ل4 5 ساعات كمان. ولو عايزة، لو انتي عاجنة الساعة 7 الصبح مثلا وسبتيها لبعد الظهر، يبقى يا حلاوتها تبقى معاكي عجينة كده محترمة. هبدأ بقى ان انا هقطع الفطيرة اللي انا عاملاها السادة. انا قطعت معاكم واحدة سادة لان انا كنت عاملة 2 سادة. قطعت معاكم واحدة بس علشان التانية يعني ما شاء الله طلعت من الفرن، يعني ايه. حطيتها على طول وما صورتش معانا. فاللي احنا محتاجينه دلوقتي هنعمل 4 كور كبار. يعني دي كورة كبيرة اهيت، ودي برضو كورة هتكون كبيرة.
هعمل 4 كور كبار. الكورة هاخد كورة كبيرة معاها 8 صغيرين، دي هتبقى الفطيرة السادة، وواحدة تانية هيبقى معاها 8، يبقى 8 و8 16 كورة صغيرة، و4 كور كبار. يبقى الكيلو الدقيق هيعمل لنا فطيرتين حجم وسط، فطيرتين بقشطة، والفطيرتين سادة. تمام. ولكن هي تختلف يعني في الصينية، يعني صينية ممكن تكون أصغر من صينية بسنتي أو حاجة. بس ايه يعني هتكون زي اللي احنا بنشتريها من بره بالظبط. هعمل بقى ايه، قطعت ال4 كور كبار، كل كورة من الاتنين اللي جنب بعض هاخد معاهم كورة صغيرة، كورة صغيرة، علشان دي هتكون بالقشطة. يعني الفطيرة بتاعتنا اللي بالقشطة كورة كبيرة وكورة صغيرة، وكورة كمان مش صغيرة قوي، لا يعني هي وسط. يبقى 16 كورة صغيرين و4 كبار، يبقى كده 20، واتنين كمان للي هم اللي بالقشطة، يبقى كده 22 كورة. يعني الكيلو دي يطلع لها 22 كورة، طبعا الحجم المظبوط علشان تدينا رقات زي ما انتوا شفتوها كده في أول الفيديو. يبقى الكيلو هيعمل لنا 2 سادة واتنين بالقشطة. طبعا انت لو حابة بقى تعملي كله سادة، ممكن تقللي في طبقة في الرقات، يعني ممكن ايه، يبقى كل فطيرة معاها 5 رقات وخلاص، وتكتفي على كده. ولكن اللي انت بتحبيه واللي انت شايفاه صح تقدري تعمليه. الكور اللي انا عاملاها كبيرة دي كانت اصلا حجمها يعني كبير سنة على الصينية، فلو حبيتي تشيلي من كل كورة كبيرة من دول كورة كمان صغيرة، لو حجم الصينية بتاعك زي اللي انت هتشوفوه، يبقى تمام وزي الفل. هبدأ بقى يعني ان انا ايه، اقطع العجينة كده معاكم، علشان هبدأ بقى ان انا كده ايه، اظبطها كل كورة كبيرة ومعاها الكور بتاعتها الصغيرة، علشان بس ما نتلخبطش معانا. المادة الدهنية طبعا اللي انا بعمل فيها دي هتكون مثلا، لو انت عاملة نص كيلو من الزبدة هيبقى عليها ربع كوباية زيت ونص كوباية سمنة. الزيت أهميته هيديني قرمشة بسيطة في الوش زي اللي احنا شايفينها، الزبدة هتديني طراوة كده وهتديني لقمة طعمها حلو، والسمنة برضو هتطعمني برضو مع الزبدة. تمام. ولكن انت لو عايزة تعملي تلت وتلت وتلت برضو براحتك، يعني اللي متوفر عندك اشتغلي بيه. الفطير بزبدة ماشي، بسمنة ماشي، طبعا ما تكتريش الزيت علشان الزيت بينشف العجين. عايزة تعملي ميكس ما بين التلاتة يبقوا قد بعض برضو تمام وزي الفل. انا جبت كده الكرة الكبيرة، العجينة علشان انا قطعتها وما خدتش راحتها في الفرد، بتتلم تاني معايا. ولكن انت لو قرصتيها او قطعتيها كده وغطيتيها بس بفوطة مطبخ نظيفة وسبتيها نص ساعة ولا حاجة، هتظبط معاك وهتبقى زي الفل. زي اخر فطيرة كده هعملها هتكون مرتاحة معايا. انما عشان دي متقطعة على طول واشتغلت فيها على طول، هبدأ اخد من النص لبره، من النص لبره زي ما احنا متفقين في الفيديوهات اللي قبل كده. من النص لبره هحط ايدي برضو جوه، وهدخل هوا تحت الفطير. الهوا لما يدخل تحت الفطير هيديني نتيجة في منتهى الجمال. هبدأ بقى اجيب الصينية بتاعتي وهحط عليها الفطير. افرد الفطيرة لو اتقطعت منك ولا جرالها اي حاجة، ولا تخافي ولا تقلقي ولا اي حاجة في الحياة، عادي، كل ده هيظبط. هبدأ بس اوسع لها يعني مكان كده، علشان ايه، تظبط على الصينية، علشان ادخلها، علشان ابقى ضمنت ان الرقات اللي انا حاططها في النص ما تكون كلها متغطية بالفطيرة اللي هي الكبيرة دي. هسيبها بقى هنا كده، وهبدأ بقى افرد في الصغيرين كورة كورة. وانا بفرد بقى هشيل كل الكور دي هحطها في الزبدة بتاعتي. تمام. ليه بقى؟ علشان تسيب نفسها كده، طبعا الزبدة بتاعتنا دافية تبقى سهلة معانا كمان في الفرد، وممكن اصلا تقرصيها وتحطيها في الزبدة كده، عادي كمان نص ساعة هتبقى معاكي يعني شاربة بسم الله ما شاء الله، حاجة كده تحفة. هبدأ بقى كده افرد، مش هتبططي ولا حاجة، يعني هتعملي كده، تاخدي من جوه لبره، من جوه لبره، من جوه لبره، والدنيا هتلاقي الفطيرة بتظبط معاكي والدنيا زي الفل ان شاء الله. عايز اهم حاجة تبقى الرخامة، يعني تبطلي فرد امتى؟ لما تبقى الرخامة باينة من العجينة، لما تبقى الرخامة باينة من العجينة بطلي فرد. خلاص انت ضمنت كده ان هي رقيقة ما شاء الله وزي الفل. هبدأ بقى ان انا ايه، افرد، اشد هنا واشد هنا وافرد، وهتبقى تمام وزي الفل.
اشيل يا جماعة من جوه شوفوا، تحس ان الحتة كده من جوه ايه، فيها عجين شوية، يبقى من جوه لبره. هبدأ بقى بعد ما فردتها كده، هبدأ اعملها على شكل مربع. مربع على شكل مربع كده واسيبها. طبعا المربع ده اداني كام طبقة؟ اداني يجي 4 طبقات. هبدأ برضو اعمل كورة كمان. هاخد كده، انا بس اعمل معاكم علشان نكون يعني نشوف الفكرة، وهبدأ ان انا اكمل لوحدي. هبدأ كده زي ما انتوا شايفين، من جوه لبره، من جوه لبره، وايدي في النص كده، وايدي في النص كده، ومن جوه لبره. الفطير دايما يا جماعة بيبقى عايز مزاج عالي كده وانت بتشتغلي، مفيش وراكي حد، مفيش، منتش مشغولة بحاجة تانية، يعني تخصصي كده اليوم بتاعك ده للفطير، وان شاء الله هيطلع فطير ولا اجدعها، يعني محل فطير ان شاء الله. هتبدأي بقى تشيلي كده من هنا ومن هنا، وهتفردي بقى كويس جدا، تفردي، ولو العجينة اتقطعت منك برضو ما عادي ولا اي مشكلة. احنا عايزين اهم حاجة تتفرد بس كويس كده، وتعمل لنا ايه، زي الكرة كده. هبدأ بقى ان انا ايه، اشيل المربع اللي انا عملته ده، وهبدأ افرده كويس جدا. لو في حتة متنية افرده، مسيبهاش يا جماعة مكلكعة، لانها هتستوي على كلكعتها ومش هتديني طبقات. بصوا بفرد ازاي رغم ان هي متقطعة وكل الكلام ده، بس لا، افردي كده، دي كده كلها طبقات اللي انتوا شفتوها في اول الفيديو. كده بقى بتاكلوا فطيرة والله العظيم يا جماعة ولا حتة عجينة فيها، والحروف فيها توريقات زيها زي النص بتاع الصينية بالظبط. يعني الطريقة دي ناجحة 1000000%. وانا اوعدك ان لو عملت الفطير بالطريقة ديت عمر ما هيكون فيه كلكعة، لان في ناس كتير بتشتكي من ان الفطير بيكون معجن من جوه وحاجات كتير كده، ولا اي حاجة ان شاء الله في الحياة. هبدأ بقى ان انا ايه، يعني امشي كده ايدي في الزبدة علشان ابقى ضامنة التوريقات. طبعا انا عارفة ان هي فيها زبدة كويس، والزبدة ديت يعني بردت على الصينية، بس برضو ايه علشان ابقى ضامنة توريقات. شوفوا بقى يا جماعة، انا حطينا كام؟ يعني 8 كور. فردناهم وعملناهم مربعين في بعض. شوفوا بقى الكورة الكبيرة دي كمان عملت لنا كام طبقة. شوفوا يعني، شوفوا بقى انا تنيتها كام طبقة. فالفطير ده ملان ملان طبقات. طعمه بقى يعني يا سلام بقى على لما يطلع كده وتحط عليه شوية قشطة. هنشوف كل ده ان شاء الله مع بعض. وطبعا لو مفيش عاد قشطة، يعني قشطة وش اللبن، لو انتي موفراها او حيشاها من وش اللبن وعينها في الفريزر هتمشي وهتبقى زي الفل. هبدأ بقى ان انا ايه، اساوي وش الفطيرة. اهم حاجة اساوي وش الفطيرة. ليه بقى؟ علشان لما تدخل الفرن كده وانا بحب دايما لما اكون بعمل فطير ادخله الفرن كده، بستمتع وانا بشوف الوش بتاعه بيكون قابب كده ومنفوخ زي البالونة بالظبط والله يا جماعة. ده بقى بيبقى عامل كبير على ان الوش يكون كله متساوي، يعني ما يكونش الوش مقطع وما يكونش الوش فيه اي حاجة. نخلي ظهر الفطيرة كده كله كده، نلف الفطيرة كده ونقلبها ونخلي الوش تمام. وبرضه ظهر الفطيرة هتشوفون برضه معانا عامل ازاي، متفكروش ان هيكون عجين من جوه او مفيش فيه طبقات او كل الكلام ده. كل الكلام ده مفيش في الفطير بتاعنا النهاردة. فطير يعني انا واثقة ومتأكدة ان محدش هيعمله الا ما هيعجب بيه ان شاء الله. معانا بقى الكرة الكبيرة. برضو دي كده انا خلصت فطيرة، هسيبها بقى ترتاح. انا عندي الشباك بتاع المطبخ كده بيكون فيه شوية شمس، فلما هسيب العجينة كده، الصينية في الشمس دي هتحللي العجينة وهتسيح لي الزبدة، هتخليلي الفطيرة سهلة في الفرد. وبرضه ده اللي حصل لما خلصت وجيت افردها، كانت بتتفرد معايا زي الزبدة، ما كانتش محتاجة اي حاجة ولا مجهود ولا كل الكلام ده. دي الفطيرة التانية اللي انا هفردها على الصينية التانية، برضه دي السادة. برضه حبيتها اعمل معاكم مرة كمان علشان برضه ندردش كده مع بعض ونقول نجاح عوامل بقى بتاع نجاح الفطير او انه يفشل او كل الكلام ده. احنا قلنا اول حاجة ان تكون العجينة مخدومة كويس جدا في العجن طبعا، وتكون الموضوع يعني ايه، موضوع العجن ده واخد حقه. تاني حاجة احنا قلنا برضو ترتاح، يعني العجينة ترتاح كويس جدا. يبقى اول حاجة ان العجينة تكون معجونة كويس جدا وتكون واخدة حقها في العجن. تاني حاجة تكون مرتاحة، يعني لو انت عجنها الصبح ترتاح 7 الصبح مثلا، ترتاح لما بعد الظهر، يعني ترتاح لها يجي 4 ساعات ولا حاجة. تالت حاجة، يعني ايه، المادة الدهنية تكون كويسة، يعني ما تكونش سمنة كلها وزيت كله او زبدة، يعني نعمل ميكس كده علشان ناخد من ايه، طراوة قرمشة.
وطعم حلو، يعني ناخد التلاتة في الفطير. ولكن لو مفيش زبدة يبقى سمنة. السمنة طبعا بتدي طراوة، احنا عارفين. ويعني التلات ارباع سمنة والربع زيت. لو انتي مش عايزة زيت يبقى زبدة على سمنة، يعني المتوفر عندك. يعني انتي لو مفيش عندك يعني انتي لو مفيش عندك زبدة ما توقفيش نفسك ابدا طبعا اطلاقا، هتعملي الفطير باحلى سمنة. وطبعا الفيديو اللي انا عاملاه قبل كده كان بالسمنة وكان حاجة ما شاء الله برضه. ولكن يعني بحب انوع بس في الفيديوهات علشان كل فيديو يبقى بفكرة شكل. احنا كده قلنا ايه السمنة، يبقى احنا الفرد. لو في اي حروف مكلكعة ما تسيبيهاش مكلكعة. لو في اي حرف يعني لو بتلاحظي كده وانت بتجيبي الفطير من عند اي حد فطاطري، بت... لو انت ملاحظة بتلاقيه. يعني بتلاقيه ايه. لو في حرف مكلكع ولا حاجة بيقوم قاطعه كده، بيقوم قاطعه ورميه عادي. لو في حرف مكلكع وهتشوفي برضو معايا اقطعيه ورميه، او اقطعيه وابدأي افرديه وحطيه في حتة تانية عادي، مفيش اي مشاكل لو مش مفروض معاك. انما احنا لو ما نمشي ايدينا في وسط الفطيرة او في نص الفطيرة زي ما بنمشي على الحروف، مفيش اي حاجة هتكلكع معاكي. تمام. بعد ما تخلصي بقى والفرد، طبعا اهم حاجة برضو تسيبيه يرتاح، في عامل كبير على انه يرتاح علشان لما يرتاح وتيجي تبططيه في الصينية هيملى الصينية بقدر الامكان. ولما يملى الصينية كلها وعمر ما هتكون في اي حاجة مكلكع او اي حاجة تخينة وتلاقي الفطير مش حلو. شوفوا بقى كام عامل، يعني لو انتي عاملة كل ده بسرعة عمره ما هيطلع معاكي فطير ممتاز ابدا. الفطير لازم عشان يبقى فطير لازم يرتاح، لازم يرتاح كويس جدا بين كل مرحلة ومرحلة. يعني انا هلف الصينية دي كده، هلف الصينية دي كده وهي اصلا ايه، وهسيبها ترتاح. يعني انا هلفها كده وهسيبها ترتاح خالص. زي ما انتوا شايفين ايه الحرف كده مكلكع شوية عادي اقطعيه مش اي مشاكل. يعني شوفوا كل الحاجات دي، كل الحاجات دي يعني عامل كبير. شوفوا اهو، لف على بعضه وتقطع عادي. يعني بتاع الفطير نفسه بيحصل معاه الموقف ده، وبقطع الحروف علشان تاخد فطيرة من جوه كلها توريقات زي ما انت شايف. في الفطيرة الأولانية ما كانش فيه حروف مكلكعة فعادي. انما دي لقيت حروف لفة على بعضها تمام اقطعيها ولا اي مشاكل خالص. بس اهم حاجة تبقى النتيجة في الاخر حلو. والنتيجة في الاخر لما حد ياكل من عندك الفطير يقولك انا ما دقتوش في حتة تانية زي كده. وده اللي احنا عايزينه، علشان طبعا الحاجة واخدة حقها كويس جدا. اهم يا جماعة طبعا من الشغل هو ضبط الشغل، لان يعني ايه الحاجات دي كلها بتفرق. تعالوا بقى نعمل القشطة، وانا واثقة ومتأكدة ان القشطة اللي انا هعملها على الفطير محدش عملها قبل كده. هنحط نص كيلو من اللبن، ولكن الكمية اللي انت عايزاها. لو انت عاملة كمية فطير اكبر، انا عاملة نص كيلو ده للفطرتين. هحط عليهم معلقتين كبار هرميين نشا، يعني لو انت بتحطي معلقة ممسوحة هيبقوا 3 معالق. هنحط معلقتين 3 سكر تحلية على حسب ما حضرتك عايزة. ممكن ما تحطيش سكر خالص لو انتي هتسقي شربات، لو انتي هتسقي شربات ما تحطيش سكر. معلقتين كريمة لباني بودر، وخدي طعم قشطة ما حصلش، يعني ما حصلش. معلقتين كبار كريم شانتيه خام، خام يا جماعة. وحطوا تحت خام دي خطين 3 كده، خام. والكريمة اللباني البودر تكون خام، يعني علشان تديكي نتيجة في منتهى الجمال. وهنعمل ايه بعد كده، هنحط ايه، هنقلب المكونات دي كده كلها مع بعضها. وهنحط المكون بقى اللي هيودي القشطة دي في حتة تانية، مع طبعا الكريمة اللباني ومع كل الكريم شانتيه والحاجات الحلوة اللي احنا حطيناها دي. ولكن لو مش متوفر عندك كريم شانتيه او كريمة لباني طبعا تقدري تستغني عنهم، مفيش اي مشاكل، وهتعملي برضو قشطة وهتبقى زي الفل. بس المكون اللي احنا هنحطه الوقت ده لو موجود، أأكدي ان القشطة بتاعتك بجد بجد هتبقى قشطة معانا. بقى ايه، حتة قشطة حلوة قوي كده، يعني حلوة حلو. هنحطها بقى، وهنقلب كل الكلام ده. طبعا انا سبته الستاند زي ما هو ورحت على النار على طول. الخليط مسك معايا او زي ما انتوا شايفينه كده تمام زي الفل. نضفت الرخامة وظبطت الدنيا. تعالوا بقى نعمل الفطيرة اللي بالمهلبية. هنبدأ نعمل ايه بقى يا مروة، يعني هنبطط الفطيرة الأول، وبعد ما نبطط الفطيرة كده هنبدأ ان احنا نفرد فيها بقى يمين وشمال ويمين وشمال
لما تتفرد معانا وتوسع وتبقى يعني فل الفل. تمام. هنبدأ بالفطيرة الصغيرة الأول. وبعدين وبعدين نبدأ بالكبيرة، يعني يعني الصغيرة هنلفها كده. الصغيرة يا جماعة هنفردها ونلفها، والكبيرة بقى هنبدأ ان احنا ايه نرقها علشان نحط يعني التانية في النص. تمام. الصغيرة اللي تتفرد الأول والكبيرة بعدين. بصوا بقى، انا فردت الفطيرة اهو. تعالوا بقى ايه يعني نشد فيها كده، يعني نديلها توريقات شوية كده، ندخلها شوية هوا عادي، يعني علشان تكون مورقة زي ما انتوا شايفينها، وتكون شكلها كده بيتكلم عن نفسه. بصوا، ندخل هوا كده في الفطير، وعادي جدا يعني يعني هتتبهدلي سمنة شوية، بس استحملي، هتاخدي نتيجة ان شاء الله كويسة مرضية بإذن الله، لو اتبعتي الخطوات واتبعتي المقادير ان شاء الله بإذن الله. هبدأ بقى اشيل كده، لو حسيت الحتة دي اصلا ما شاء الله رقيقة خلاص فاتقطعت مني، برضو عادي ولا اي مشكلة، ولا تقولي الدنيا باظت ولا كل الكلام ده، مفيش اي حاجة ان شاء الله هتبوظ بإذن الله، ادام النية صافية وانت عايزة تعملي فطير هتعملي فطير ان شاء الله. زي ما انتوا شايفين كده، فردت العجينة كويس جدا. بعد ما فردتها هعمل ايه؟ هاخد الايه المربع اللي انا فردته اللي انتوا شايفينه ده، ابططه كده في بعضه واعمله مربع، وابدا ان انا انزل عليه بالحشو اللي هي القشطه بتاعتي. وطبعا انا مستنتش لما بردت ولا حاجه، عادي جدا، سبتها بس طلعت البخار بتاعها شويه وانا مستعجله وعايزه طبعا اعمله عشان يقدر يرتاح، علشان اقدر اعجن. هبدأ بقى ايه اشيل كده، احط على القشطة بتاعتي الطبقات بقى، لازم اكتر طبقات علشان القشطة ما تطلعش من الفطير بتاعي. بصوا بقى، لو في حتة عجينة كده مكلكعة عادي شيليها، ما تسيبيهاش، يعني ليه تسيبيها؟ ما تسيبيهاش، شيليها وهي هتظبط معاك الدنيا ان شاء الله. هبدأ بقى اشيل كده ايه، هبدأ الف يعني الف كويس، يعني برضو في عامل اساسي ان احنا نلف يعني الفطير كويس قوي على على القشطة بتاعتنا عشان ما تطلعش او تتبهدل او كل الحاجات دي. هبدأ بقى ان انا ايه اجيب الصينية واحط فيها الفطيرة. تعالوا بقى كده نعمل التانية. نعمل التانية ان شاء الله. برضو دي الصغيرة، اه بتهيألي دي الصغيرة. هبدأ ان انا ابطط الاول كده، وهبدأ ان انا افرد علشان برضو اعمل الفطيرة التانية. من جوه لبره كده، ومن جوه لبره، علشان ناخد التخانة واحنا طالعين، يعني ناخد التخن كده اللي في الوسط واحنا طالعين كده لبره، من جوه لبره، ونبدأ ان احنا ايه نظبط الدنيا كده. هفرد بقى الفطير كويس جدا، برضو زي ما عملت في الاولانية على طول هعمل في التانية. هبدأ ادخل لها هوا، اطمن ان الرخامة باينة كويس جدا من الفطيرة بتاعتنا، والدنيا تمام وزي الفل، علشان اخد نتيجة الى حد ما مرضية زي ما احنا متفقين. هبدأ بقى ان انا كده ايه افردها كويس جدا، افردها قوي تديني كده مساحة، يعني تاخد البار كله تقريبا. وهبدأ بقى ان انا ايه احط طبعا الفطيرة التانية اللي انا فردتها، ما شاء الله هي زي ما انتوا شايفينها حلوة وجميلة ومفرودة كويس. طبعا انا ما جبتش معاكم برضه علشان ما يكونش الفيديو طويل، بس انا جبت معاكم يعني حتة الفرد علشان اقول لكم يعني ايه على طول. اعمل ايه بقى؟ احط القشطة يا جماعة، والله العظيم القشطة دي طعمها فوق الخيال بجد. هبدأ بقى ان انا افضي كده الكمية بتاعتي، وهبدأ بقى الف الفطيرة علشان احطها طبعا ترتاح. هفردها الاول. تعالوا بقى نتكلم عن الحشوات شوية. لو انت عايزة تحشي مكان القشطة دي بسبوسة، يبقى تمام وزي الفل. مربى مشمش او مربى فراولة، يبقى يا سلام. عايزة تحشي مثلا كنافة، تحفة، يعني كل ده الكنافة معمولة والبسبوسة معمولة وكل حاجة، يعني يعتبر جاهزة للأكل على طول. عايزة مثلا حادق بقى، تحشي حادق ميكس جبن وسلامي شوية لانشون، يعني ايه بسطرمة، اي حاجة ممكن برضو تحشيها، لحمة مفرومة، فراخ متعصجة، برضو تمام. يعني اي حاجة، بصوا اي حاجة يا جماعة فيها حشوة يبقى ابدعي بقى، اي حاجة عندك في التلاجة كده طلعي، ممكن تعملي
تعملي الفطير وش بيتزا، يعني تبططي كده الفطيرة بس تكون محشية مثلا لحمة مفرومة، وتبططي الفطيرة وتكون مبططاها كده وحاطة على وشها شوية موتزاريلا شوية زيتون شوية فلفل ألوان، وتبقى كده عملتي بيتزاية فطير تمام برضه محشية من جوه. يعني الحشوة دي بقى يعني اللي انت عايزاه، يعني المتوفر عندك تقدري تشتغلي بيه. لو انت عايزة طبعا تحشي حادق، وانا قلت لك برضو لو انت عايزة تحشي حلو تحشي ايه وايه، يعني كل الحاجات اللي تقدر تتحشى حلوة تحشيها. قشطة مهلبية، قشطة، يعني مربى بأنواعها، بسبوسة كنافة، زي ما انت عايزة بقى. ممكن تحشي كاستر، او تحشي باستر كريم بيتي او جاهز، يعني بصي اللي متوفر عندك بقى تقدر تحشيه. بصوا بقى الفطيرة علشان مرتاحة كويس ملت الصينية، وعلى فكرة لو كان في صينية أكبر من كده كانت ملتها وكانت برضو طلعت طرية وزي الفل. بس أنا طبعا استخدمت الصواني اللي عندي، ولكن انت لو عندك صواني أكبر من كده تدخل في في فرن عندك البوتاجاز، تقدري طبعا الفطير علشان نعمل فطير ويطلع ناجح بعد كل الحاجات اللي احنا عملناها دي والعوامل اللي تخليه ناجح. لو في حاجة بقى لو مش مظبوطة معانا مش هينجح، هي ايه بقى؟ هي الفرن. الفرن لازم يكون متسخن قبلها بنص ساعة تقريبا. لازم يا جماعة بصوا لازم يكون متسخن، ما تحطوش الفطير والفرن بارد على ما الفرن يسخن على ما الفرن يسخن والفطير فيه يكون الفطير اصلا نشف، عمره ما هيكون معاكي طري زي اللي انت بتجيبيه من بره. لازم يكون الفرن سخن جدا على اعلى درجة حرارة 220 225 اعلى درجة حرارة عندك في الفرن ده اولا. ثانيا على الرف اللي في النص مولعة من تحت ومن فوق. وبعدين يا مروة، وبعدين يعني الفرن يكون متسخن، هنحط الفطير بقى يعني ما نفتحش عليه، نحط الفطير ونقفل عليه هما 5 دقايق ونفتح. ويعني كل 5 دقايق ما نفتحش على طول، لان لما نفتح على طول ندخل له هوا ما يقبش معانا بسهولة. يعني كده هندخل، لو ممكن اي حاجة عندك قب في الفرن وانت بتفتحي عليها، مثلا لو انت عاملة كيك مثلا في الفرن وبتفتحي مش بيهبط منك، اكيد بيهبط. فالفطير برضو عاملين نفس المعاملة يعني. نكون حريصين جدا واحنا يعني ايه بنعمل الفطير، ان سخنا الفرن خد درجة الحرارة المظبوطة، خلاص خد درجة الحرارة الشبكة في النص، نحط الفطير نقفل عليه ما نفتحش الفرن. تمام، ما نفتحش الفرن علشان ناخد نتيجة مرضية يا جماعة. ماشي، هبدأ بقى ان انا ايه بطلت كده الفطير تمام وزي الفل، احطه في الفرن واقفل الفرن على درجة حرارة. انا فتحت الفرن دلوقتي بوريكم ان هو قابب ازاي، يعني ما شاء الله بالونة في الفرن. إيه التركية اللي انا هعملها دي؟ لو موجودة تمام، لو مش موجودة عادي برضو تمام. إيه شوية قشطة هنحطهم كده على وش الفطير بتاعنا، طبعا هيدي طراوة والقشطة هتسيح من سخونة الفطير طبعا. هو لسه طالع من الفرن، هحط بقى الفطير عليه وهبدأ ان انا اغطيه كده مع نفسه شوية بأي حاجة نظيفة، يعني فوطة مطبخ نظيفة أو أي شيل أو كل الكلام ده علشان يطرى، علشان الوش بتاعه طبعا مقرمش جدا، وأنا ايه محتاجة يكون مقرمش وطري في نفس الوقت علشان يبقى حلو في الأكل كده، ويكون فطير يعني ما يعني يكون زي اللي بيجي من بره وأحسن كمان. وطبعا ده فطير فلاح يعني على أصول. دي بقى الفطيرة اللي بالقشطة بتاعتنا طلعت برضو من الفرن، وهبدأ بقى ايه علشان انا قلتلكوا حطيت في الحشو بتاعي سكر معلقتين بس، السكر بتاعها مظبوط جدا. علشان انا يعني مش هسقي شربات. قلت بتعملي ايه بقى؟ يعني بقى ايه ده شربات خفيف. بحط بس كده يعني بحط كده زي ما انتم شايفين بالفرشة، يعني حاجة بسيطة كده بسقسق كده الوش بتاعي علشان يطرى ويبقى فيه سكرة بسيطة. وبرش طبعا سكر بودر. السكر بودر ده طبعا متعارف على اي فطير اللي بيجي من بره بيكون عليه سكر بودر وجوز هند بقى وزبيب وكل الحاجات دي، فاحنا بنطلع الشكل نفس الشكل بس الطعم طبعا احلى بكتير. هبدأ بحط كده شوية زبيب، وهبدأ برضه اغطيها علشان الشربات اللي انا دهناه للوش ده يبدأ يطر الوش كده والقرمشة بتاعته تكون مظبوطة. وهبدأ برضه اسيبه. بصوا بقى، دي الفطيرة كده بعد ما غطيتها وظبطت معايا كده وطرت، شوفوا عاملة ازاي. بصوا بصوا انا قطعت لكم كده مثلث، تعالوا بقى نشوفوا الطبقات. انا عايزاكم بس تشوفوا الطبقات معايا اللي في الفطير.
شوفوا الطبقة رقيقة قد ايه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعني شوفوا الطبقة رقيقة قد ايه، وشوفوا يعني مطلعة كام، يعني شوفوا مطلعة كام توريقة ولا كام طبقة يا جماعة. يعني انا مش راضية اسيب القطعة الا لما اوريكم كل الطبقات اللي هي مطلعاها. يعني شوفوا، شوفوا الطبقات قد ايه ومش معجنة. شوفوا اصلا الطبقات من جوه، يعني الطبقات ماسكة يعني الحروف من بره، مفيش اي حاجة مكلكعة ولا اي ولا كل الكلام ده. يعني الفطير بجد بجد، يعني انا بظلمه لما بقول عليه فطير والله يا جماعة. ده كده حاجة يعني حاجة كده محترمة، فرد كويس، تسوية كويسة. طبعا كل حاجة بفضل الله. طعم وتشوفوا طري ازاي، طري جدا ما شاء الله ما شاء الله. يا رب بقى، يا رب اتمنى انكم تجربوا الطريقة. يعني ابقى فرحانة طبعا لو جربتوا الطريقة ويعني ايه، واخدتوا كده بكل التعليمات او المعلومات اللي احنا طبعا كلنا بنفيد بعض. يا رب بقى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله.